السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء الجديد من الدورة ديالنا اللي هي دورة السيمفوني 5. في الجزء السابق كان نتسالى بدون سابق انذار. الجزء السابق كان البارح، لان البارح كنت درت بوز ومشيت، كانت شي سودونس ونتعشيت، ومن بعد صافي تلهيت مع التليفون، فباش بغيت نرجع فعجزت، فصافي بقى نرجع حبست داك الفيديو. المهم راه داك الشيء راه كنا زدنا، ياك زدنا هنايا الباط، وقلنا بانه كيدينا للتاسك اللي السميه ديالها التاسك ليست، ولا الروت اللي السميه ديالو التاسك ليست. فإلا جيتي كليكيتي هنايا في لاكوي، فغادي يعاود يردك لاباج ديالنا اللي هي لاباج داكوي. كيف كتشوف دابا غيافيشي لنا كاع الاخر لي تاسكس ديالنا. فدابا شنو بقى لنا نزيدو الفورم باش ناجوتيو. دابا خصني فاش نكليكي هنايا على اجوتي فيديني لواحد لاباج واحده اخرى، وديك لاباج هذيك غادي تكون فيها الفورم اللي غندخلو فيها التيتر والديسكريبشن، وفاش نكليكي على فاليدي فيتاجوتا تاجوتا التاسك ديالنا في لاباز دو دوني ولا في لاطابل اللي هي تاسك. فباش نخدمو بلي فورم اللي شفتي هنايا في الدوكيومونطاسيون، فخص ضروري ما تانستالي هاد الباكيج هذا اللي هو هذا كومبوزر ريكواير سيمفوني فورم. فانا ديجا راني انستاليتو، فانستاليه كما العاده حب السيرفر وانستاليه عندك هنايا. وهنايا هما كيشرحوا لك كيفاش غادي تخدم به. كاين هاد الكونترولر هذا اللي هو بيلد فورم، كاين ريندرد فورم وبروسيسد فورم. فاحنا ما غاديش نخدمو بهاد الطريقه، حيت هاد الطريقه هادي كتقول لك بانه خصك تجي لهنايا وتزيد الفورم ديالك داخل الميثود. مثلا الميثود اللي غادي تاجوتي بها هي اللي كتزيد فيها الفورم هنا، وانا ما غاديش نديرو هاد القضيه هادي. فاحنا غادي نخدمو بهاد القضيه هادي الثانيه اللي هي كرييتين فورم كلاسز. فاحنا شنو غادي نديرو؟ غادي نكرييو هاد لا كلاس. مثلا ها هي راه ديجا كاين هنايا تاسك، فغادي نكرييو لا كلاس سميتها تاسك تايب، اكستندز ابستراكت تايب اللي هي واحد الكلاس. وهنايا عندنا الفانكشن اللي كنكريو بها الفورم. عندنا هاد البيلد فورم اللي كتاخد هاد الفورم بيلدر انترفيس اللي هي انترفاس، وكتاخد هاد كان انستونسي من هاد لوبجي اللي هو بيلدر. وعندنا هنايا الاوبشنز، وهاد البيلدر هذا كنخدم به كنقول اد تاسك اللي هو السميه ديال الانبوت، وهنا التيب ديالها تكست تايب. فالتكست تايب هي input text، هي input عادية text. وهنايا ديو ديت، هاد المثال اللي دايرين هما ديت تايب هو ان input ديال تيب اللي هو ديت. تي بحال الا جيتي لهنايا جيتي لهنا ودرتي input وعطينا تايب تكست. فالتايب تكست اللي زدنا دابا حنا هو هذا، هو التكست تايب. وإلا جينا ودرنا هنايا ديت، التيب ديالها ديت هو هذا، هو ديت تايب. وهادي اد سيف سبميت تايب هي البوطون. إلا جينا ودرنا عاوتاني بوطون وقلنا التايب ديالها تايب سبميت، فهو المعنى ديال هادشي اللي كاين هنا، هو المعنى ديال هاد السطر هذا. بحال الا زدنا البوطون والتيب ديالها اللي هو سابميت، فهذا هو دابا المعنى ديال هادشي. عادي بحال اللي كتصاوب فورم عاديه، غير هو كتخدم بداك لي كلاس وصافي. فانا نحيد هادشي اللي زدت هنايا. فكما العاده انا راني بالعاني كنهضر غير بلاتي، حيت باش تفهم عنا هاد السيمفوني شويه القضيه فيها معقده. فانا فيا كما قلت لك ما نبقى سامعكم غادي نزرب غنطير، ولكن انت راه ما غادي تفهم حتى لعبه، غادي تقول هذا كيزرب غير باش زعما حيت ما باغيش يشرح ولا ما هذا داكشي علاش راني كنهضر غير بلاتي. فغادي نجيو نكوبيو هاد لا كلاس هادي، وغادي نجيو الاس ار سي، وغادي نكريو واحد الدوسي سميتو فورم. وهنايا داخل لك الدوسي اللي سميتو فورم
غادي نزيدو واحد الفيشي ونسميوه task types. فما غاديش نزيدو هاد types، غنزيدو task types. فغادي نجيو لهنايا كيف قلنا، غادي نمشيو ل src، نطلعو ل src هنايا ستو هادو، غادي نجيو لهنا وغادي نزيدو فورم. داخل هاد الفورم، داخل هاد الدوسي فورم غادي نكريو واحد الفيشي نسميوه task type. وداخل هاد كيف قلنا هاد الفيشي هذا غادي يكون عندنا داك الكود اللي هضرنا عليه. فغادي نجي لهنا غادي نزيدو هذا هنايا، كنظن بانه خصني الطاق ديال PHP. فغادي نجي لهنا غادي ندير هكذا وهكذا. فدابا سيدي عندنا داكشي اللي جبنا من تمايا. وما تنساش واحد القضيه، هو انه هادو اللي كنخدموا بهم هنا، هاد لي كلاس اللي هما التكست تايب والديت تايب والسبميت تايب، فكلهم كنديروا لهم هنايا الامبورت، import date type submit type text type. وهذا الفورم بيلدر اند انترفيس اللي هي هادي، وهادي الابستراكت تايب اللي هي هادي. فإلا جينا دابا حنا غادي نديرو التغيير باش داكشي يكون على حساب شنو حنا عندنا في لاباز دو دوني ديالنا. فعندنا التيتر وعندنا الديسكريبشن، فعندنا هنايا تاسك، فحنا غادي نبدلوها نديرو لها تايتل ونخليوه تكست تايب. وغادي نديرو هنا الثانيه عندنا بادي، وغادي نبدلو التايب. التايب هذا غادي نعطيولو، كاين واحد التايب اخر اللي سميتو تكست اريا تايب هذا. وما تنساش دير له هنايا كما العاده نديرو له الامبورت، فهو فين يوز سيمفوني كومبوننت فورم اكستنشن كور تايب تكست اريا تايب. وهنايا هاد سيف نديرو لها فاليدي. كاين واحد غادي نزيدو ولا بلاش، لا ما نزيدوها. فهاديك في الفيرسيون القديمه كنا كنزيدو واحد الفونكسيون باش كنقولوا لهاد التايب هذا مع من يعني لا كلاس اللي غادي يتبع لها اللي هي الانتيتي. فهنا بلاش، شفتم هنا كاع ما دايريناش. نشوف نزيد نهبط لتحت نشوف. لا ما داير، لا دايرينها ضروري، ما خصك تزيد الكونفيغوراسيون. فانا راني خدام غير بالدوكيومونطاسيون باش نقول لكم شنو كاين، ما عندي حتى شي حاجه اخرى من غير هاد الدوكيومونطاسيون. داكشي اللي كنت درت في داك الدوره ديال اللي كنت درت في الدوره ديال الاخر ديال السيمفوني كات. فكنشوف شويه تما وشويه هنايا، فهادشي اللي كاين، ما عنديش شي حاجه ولا شي. فخدام هكذا عادي جدا جدا. قلنا سيدي شت هنا هادشي عطالي بالحمر is not compatible with configure، ما يمكنش option resolver. فغادي نحيدو هادشي هنا. معرفتش علاش داير هادشي بالحمر هنا، نورمالمون راه هي هادي. المهم هنايا كنحددو الكلاس اللي غادي تربط بها هاد الفورم هادي اللي هي التاسك كلاس، اللي هي التاسك اللي هي غادي نريكوبيريوها حتى ولا بلا ما نريكوبيريوها راه هو ديجا كيعرفها. ولكني ما عرفتش علاش هادي دايرها بالحمر هنا، ما فهمتش علاش. المهم ما عندنا غرض هنا في الديسك، هنا في الاخر في كيف كتشوف هنايا في الدوكيومونطاسيون قالك every form needs to know the name of the class that holds the underlying data. يعني خصها تعرف، كل فورم خصها تعرف شكون هي الكلاس ولا شكون هي الانتيتي اللي غادي تاخذ هاد المعلومات. هادشي اللي زدنا حنا، اللي غتاخذ هاد الفورم هادي اللي فيها هذاك ماشي الكونترولر اللي فيها هادشي اللي زدناه هنا. وهذيك الكلاس بما ان كل كلاس خصها تعرف شكون هي الفورم اللي غادي ترتبط بها، فداك الشيء علاش كنزيدو هاد الفونكسيون داخل قالك هنا it's a good idea to explicitly specify the data class option by adding the following to your own type class.
قالك داكشي علاش من الضروري انه خصك تزيد هاد الكونفيغور هادي، تزيدها باش تلاخر تربط هاد الفورم ديالك، تقول لها بانها راها مرتبطه بداك الانتيتي اللي هي التاسك اونتيتي اللي زدنا. فعلاش عاطيني بالاحمر هو انه ما ريكوبيريناش هاد لا ليني هادي، فضروري ما خصنا نريكوبيريو هاد الاوبشنز ريسولفر اللي هو هذا، فهو داكشي علاش عاطيني بالاحمر. فدابا كيف قلنا نعاودو نديرو واحد المراجعه. قلنا باش نزيدو الفورم ديالنا اول حاجه كنكريو كنانستاليو داك الباكيج اللي انستاليناه. من بعد ما انستالينا الباكيج كنزيدو واحد الدوسي سميتو فورم، داخل هاد الدوسي كنزيدو لا كلاس. لا كلاس هي اللي كتمكننا باش نكريو الفورم ديالنا، كنعطيوها السميه ديال الانتيتي. مثلا الانتيتي سميتها تاسك كتقول تاسك تايب، الانتيتي سميتها يوزر كتقول يوزر تايب. من بعد كتخدم بهاد الفونكسيون اللي هي بيلد فورم، اللي كنخدمو بهاد البيلدر هذا كنعطيوه تايتل كنقولو شمن تيب. الا كان input type text كنقول text type، كان text area كنقول text area type. هنا البوطون كنقول submit type. فهمتي؟ وإلا جينا قلنا بغينا باش هاد التاسك تايب تعرف اش من اونتيتي اللي هي مرتبطه بها، اللي هي هاد الانتيتي هادي، حيت عندهم نفس لي شون، خص يكونوا عندك نفس لي شون اللي كاينين هنايا. هنا عندك تايتل بادي هنايا الفوق، الا كان عندك هنا تايتل وهنا بادي فخصك حتى هنايا في التاسك تايب تكون عندك تايتل بادي، ماشي تما عندك تايتل بادي وهنا تجي دير تيتر ديسكريبشن ولا ديسكريبسيون ولا ما غاديش تخدم لك. البوطون ماشي مشكل، هذا البوطون دير فاليدي ولا دير سيف ولا دير اللي بغيتي. اما هادو خصهم يكونوا نفسهم اللي كاينين هنا في الانتيتي اللي هي تاسك، باش هو ملي كيجي كيخدم هاد الفونكسيون هادي اللي قلنا اللي فيها الكونفيغور اوبشنز وكيعرف الكلاس اللي غادي يرتبط بها، كيلقى بيننا نفس داك الانبوتس اللي حددنا حنا هنا هما اللي كاينين نفسهم في التاسك. فهمتي؟ هما اللي كاينين في الانتيتي. فهذا ما كان حيت غادي نوقف هنا وغادي نكملو في الجزء الجاي فين غنشوفو كيفاش نافيشيو الفورم ديالنا، وعاد ندوزو نشوفو عاوتاني كيفاش ناجوتيو تاسك جديده في لاطابل ديالنا. فعجبك هادشي جيم بارطاجي تابونا في لاشين ونشوفو في الجزء القادم.